السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله. البنات، هذا هو الموديل اللي لحت لكم الحبة ديالو. صراحة جات غزاله، ولكن ما عطيش اللون الكحل مع التليفون، ما عرفتش. الصراحة جات يعني سبوله شكل برشمان والضريس باللوينات. البنات، صراحة جات غزاله، ما نقولش لكم، واخا هكاك التليفون راه ما كيبينهاش كما هي. هنا درت غريزة ديال واحد والجناب دريس ديال اللوينات. الصراحة البنات جات غزاله. خب كذلك نتوما البنات. نتمنى تعجبكم يا البنات. السلام عليكم ورحمة الله.